انتم هم سامعين باللي يتعارك ويا الله سبحانه وتعالى؟ استغفر الله ربي واتوب اليه. يتعارك ويا الله، اي والله اكو ناس هالشكل. واحدة من الحالات اللي الانسان يبارز الله سبحانه وتعالى بها، هذا حاله من حلف على يمين وهو يعلم انه كاذب. يحلف وهو يدري بقرارة نفسه، بداخله يدري بنفسه كذاب، بس قاعد يحلف هالشكل يكابر. من حلف على يمين وهو يعلم أنه كاذب فقد بارز الله. هو هذا معناه بارز الله، يعني ظهر إليه بالمبارزة، يريد يبارزه، يريد يتعارك وياه هالشكل هذا. نستجير بالله. شقد ناس يحلفون كذب، وشقد ناس يصرون على الكذب، والمشكلة لا مو بس ما يرجع بعدين، حتى بينه وبين نفسه ما يتوب ويرجع إلى الله سبحانه وتعالى. الرواية في كتاب المحاسن صفحة 81 طبعة مؤسسة الأعلمي. دمتم بخير وفي أمان الله.